من فترة بقيت ألاحظ إن ضغط المسدس على الشمع بقى ضعيف أو معدوم، وأحيانا يوصل إني لازم أضغط بإيدي على الشمع من ورا عشان ينزل. الشمع هو اللي كان السبب. الشمع الرديء مرن جدا وبيتني بسهولة. ثانيا بقى وده الأهم إن سمك الشمعة مش مطابق للمواصفات. لو لاحظتم هتلاقوا إن سمك الشمعة أصلا المفروض بيكون 11 ملي و2 من 10. تقريبا الشمع الرديء هو 11 ملي بس، والفرق البسيط ده طبعا انتوا مش هتلاحظوه، ولكن هو ده اللي هيعمل مشكلة. المسدس هو اللي مش هيعرف يتعامل معاه لأن المقاسات مش متطابقة. بصوا انتوا ممكن لما تحطوا بس الشمعتين على بعض تلاحظوا إن في فرق بسيط قوي، وده السبب إن بيخلي المدفع بتاع المسدس مش عارف يحكم على الشمعة نفسها. ده المدفع اللي بقولكوا عليه، هو ده اللي بيزق الشمعة. وطبعا الشمع اللي قلتلكوا عليه الرديء ده بيبقى رفيع، فبيبقى ايه شبه عايم يعني جوه المدفع ده، ما بيعرفش المسدس يزقه. عشان تعرفوا احسن نوع هو النوع التايواني، لازم تشتروه من محل يكون ثقة.